تاني مرحله بناء هجمه. بص المان تو مان اللي بقول لك عليه اللي معموله من الثلاثه بتوع وسط الملعب. بص مروان عطيه ما بين نارين، راقب الراجل ده ولا راقب الراجل ده. اللعبه اتنقلت ناحيه الشمال، فالراجل اللي كان هنا على يمينه بدا يخترق هو عشان يملى المساحه بتاعه فتوح، الراجل ده بيبدا يخترق هنا عشان يملى المساحه بتاعه فتوح، بس مش مع ده، مش مع مروان عطيه. ومش تقليل من نني، مش تقليل من النني مش لاعب سته، فانت كفيتوريا بتوظف لعيب في غير مركزه فعمره ما هيديك. انما الراجل ده شارب المكان ده، هو حافظه المكان ده متفصل له. طب انا ليه ما اعتمدتش عليه من الاول؟ ليه في حاله زي كده احط النني اللي مش سته اعذبه واعذب منتخب مصر واضر المنتخب؟ طب ما الراجل ده عندي. بص تاني مراقب الراجل ده مان تو مان. بص بقى المهاجم التاني ده اللي مع هاني نزل الراجل ده هنا. بص هيحصل ايه ما بين مروان اللي مراقب الراجل ده والراجل ده اللي جاي يملى المساحه عشان ياخد الكوره. هوب سيب الراجل ده على طول وروح انقض. ليه مروان بيعمل كده؟ عشان مروان عارف كويس قوي ان هو هيفتك الكوره، انا مش هبيع مساحتي الا اذا كنت عارف ان انا هفتك الكوره، عشان كده هو راح عمل كده. بص الراجل صاحب ده بدا مركزه بدون فتح، بص عمل ايه.